مشيا على الرأس أو سعيا على الوجه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. माशाअल्लाह ददीना पस बल मुकर्रर चे मुंग सरदे अबू बकर बिन इनायतुर रहमान अगदा दावत कोरकोम चराशी और अरबी जुबान की इस्तासो मखिताब बसीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मानी तकरीर होगी। मोहम्मद अबू बकर अल्हम्दुलिल्लाह الذي أنزل الكتاب وجعل الظلمات والنور وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رئيس الحفل المبجل والأساتذة الكرام وحضرات الحكم وزملاء الأعزة، إني أريد أن أبدي أمامكم في هذه الحفلة المباركة السنوية أحاسيسي والذكريات العطرة حول سيرة النبي صلى الله عليه وسلم الذي يذكره الشاعر بهذه الألفاظ: ولد الهدى فالكائنات ضياء، ولد الهدى فالكائنات ضياء، وفم الزمان تبسم وسناء. يا إخواني الكرام، إن العرب في القرن السادس كانوا في متاهات بعيدة وجهالات عميقة سائدة، وكانت الإنسانية تدير في مواد الضلالة والجهالة إنها تضل ضلالا بعيدا. وكانت الخمر والقمار مباحة ومخاطرة طيها، فإنها تصبر وتمثل لها من حلويات والسبيقات فتعقد لها الاحترام وتطوف بها وتخضع لها. وكانت الضلالة والجهالة تراكمت وتكدست إلى الحق الذي صوره القرآن، حتى إذا أخرج يده لم يكد يراها. يا زملائي، هذا هو النبي المبعوث الذي غير مجرى التاريخ وقلب التيار الجاهلي الجارف. هذا هو اليتيم الذي حول الخريطة الجاهلية من البربرية إلى خريطة الهداية والإرشاد. هذا هو النبي صلى الله عليه وسلم. هدى البشرية الضالة، كما قال الشاعر: طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. هذا هو الهادي الذي غير أبا بكر، هذا هو الهادي الذي بدل ابن الخطاب، هذا هو الهادي الذي أحدث انقلابا عظيما، هذا يتغير بها التاريخ الإنساني إلى اليوم. هذا هو المهتاب ألف القلوب فأصبحتم بنعمته إخوانا. أخيرا فيجب علينا أن نتخذ هذه الأسوة المحمدية صلى الله عليه وسلم في حياتنا كلها فنكون من الصالحين والمتقين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وأكتفي بهذه الكلمات، وما علينا إلا البلاغ والسلام. माशाअल्लाह ददीना पस बल मुकर्रर मोहम्मद नोमान बिन मुनीर खान दावत कोरकोम चे गिराशी और इस्तासो मखिताब अरबी की बसीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मानी तकरीर होगी।